خليها خليها خليها. هذه الشكل. البرد اخوتي، البرد برد مجهد. عمي يامنة كتقردينا البقولة. صباح الخير امي يامنة. الله رزق تبارك الله. ايوا الحمد لله. شي اييه وهداك الشيء علاش قلت لك نديها عند وقع. صحتك. نديرها على يدي باش ما نديرش لها الحار. على يدي حرمتنا عندك غادي الحار. والله معاك انا سيدي بقرها لك. ايوا سمحي لي خديجة، والله الا ناضت مسكينة بقلتها لي. اخويا بصحتك براحتك. ما قديت انا الهون نبقى هكا. ياك غير بعد يلاه. ايوا اييه. تبارك الله على وليداتي. السلام عليكم، كي دايرين كي دايرين وليداتكم والعواشر مبروكه علينا وعليكم ان شاء الله بالسلامة. ايوا دابا سيدي رشيد وغنبقونا حنا نضنا بقناها له باش يديها ان شاء الله. ان شاء الله غادي يا خوتي صافي. يطيبها تما على يدو وتولها الراس تبارك الله، راه كيعرف كلشي العشق اللي جيتي كنطيبوها اللي ما يعرفهاش المراة كيعرفها هو. كنطيبوها الحمد لله. خفيف وصحتك وراحتك. ايوا غير شوية وصافي. والشتاء والبرد، البرد كيطير. ربي لا بحال غير ولدي مزيان. ايوا راه حتى انا كون ما شدش خاطري ما نجلسش. ولفتك اوليدي والله الا حتى انا ولفتكم غير الوقت وصافي. قالت لي انا ديال البارح مسكينه بقى معنا حتى العيد، دوز معنا العيد. قعدتي عيطتي معنا هنا. ايوا حتى العيد وسير. وعليه. بقى 13 يوم صافي. ايوا مشيت انا اليوم 17 الشهر. اليوم انا خصني انا نمشي. هي الغاده طايره. عندي شوية الخدمة خصني نمشي نديرها تما. الله يعاونك اوليدي والله يرزقك الصحة ويحفظك ربي عليك. ايوا اش غدير؟ يعني خدمتو هي الاولى. ايوا تبارك الله عليكم اخوتي العزاز، كي بقيتوا لاباس عليكم، كي صبحتوا تصبحوا تربحوا انتم ووليداتكم وجميع المسلمين وخياتي. ودابا اخوتي راه خص البقوله يديها وما عندوش هما. ما عندناش اختي والله ما عندنا. تبارك الله اخوتي انتم كتنوض ويني ما كيديروهاش الناس القليلة. دابا غنطيبها واحدة الكرمانه هيدا علاش الزينة تاعكم زوينة. وقلت البارح البنات بقلوا لي شوية مالك وبنت رقيه واحد البنت اخرى غير شوية، يعني ما بقلوهاش الزينة بحال هذه اللي خدات خدي. البنات ما تعرفوش بالك. صحتك وراحتك. ايوا الله تبقى لكم حتى المورا رمضان باش تشبعوا منها. دابا نبقلوا شوية حتى حنا نوض نديروا شوية عاوتاني الليل. جاتني هاد البقول وزوينه والله الا زوينة. حنا كتكون دابا كيقلطوها كيحيدوها في الفيرمات. ما تاكلهاش كلها. من غير ما تاكل. وراه دايرة ما غاديش نديها لراسي بوحدي. قلت لك غنقسمها معنا مرات خالي ان شاء الله. حتى هي عزيز عليها هذا الشيء. صحتها وراحتها. ان شاء الله. تقريبا نقلوها لها. يعطيك الخير والله يرحم والديك. حنا راه ما كتباعش عندنا هكا مقرده وسميتو ناضيه. كتباع حنا عندنا مقرده. شتها في ال marché. القوله ولا القرنينه ولا. وعجبني ال marché ديالكم والله الا عجبني. كلشي فيه. عندكم الفول منقي، عندكم القرنينه منقيه. وحنا كاع ما عندناش القرنينه هذه ما كتنوضش عندنا. والله ما كيعرفوها الناس. من عندنا الفوق. خرج منها الطبلة. اهو. تبارك الله. قطعتي شي نهار قطعتي شي ليكا ديتيها معاك. ولا ما جاتنيش انا زوينة، ما عجبتنيش. زوينة. وكشت كليت هذاك النهار ما عجبتنيش. نطيبها مع العدس، نطيبها مع بطاطا. ايوا كل بلاد القطة خديجة ما كلاش. ها هو غتقولي قالي فيه الجوع فيه الجوع. ايوا سمحوا لي من عذابكم والله. انت كتعذب معانا وجبتينا حق هاد الحلوة حق ديال السلوم ياك. ما ضيع. اي والله يجعل البركة، عطيتيني حميمه حتى هو. اي والله يكثر خيركم. امين يا ربي امين. وصلكم واحد غادي يسافر. صار عمرها هذه بقوله. شي حال بقول لك ديها مع مسكين قال ما تكونش، لا ما تكونش. كاين هنا 10 كيلو. ما كايناش 10 كيلو. هنا عاد هنا 2 كيلو طلاق، هنا طيرتها زي عندك شي 7 6 8 كيلو ولا ما الله. راه شي رجال. فوق 10 ما يدوزوش. انا ودي سي رشيد. فوق 10 ما يدوزوش. لك على خير ونخلص. فوق 10. شحال ما عندك تخلص. الله يوصلك على خير ويسمح لنا ويجي معنا تماره، وملي كيجي مسكين هو يتسخر ويجيب هذه ويحط هذه، والله اقسم بالله تطلب لك نبقاو نتقاتلوا معاه ما ينوضش يجمعها معنا، كينوض يجمعها معنا. والله ما سخينا. والله ما سخينا بك. ماشي غير كولا. دوز معنا العيد رشيد. تقول ما عنديش العائلة انتم هما عائلة. لا لا. ما عندك حتى واحد في الدار والو. عيد معنا مور العيد عشر. مسكين كنمشي نخدم دابا كندير الحلوى، كنخدم كوموندات الحلوى كنبيعهم. مرحبا. وسمح لي وشكرا بزاف. ودار لي مسكين الحلوى، الله يخلي كلامه. الله يسقيك. وكنتمنى من المتابعين ديالي ما ينساوهش وتفكروا كما هنا كما في دارهم، الله يجعل ربي يتفكركم. كيقول لي انا شوية كنكون شوية، وملي كنمشي للدار ما كيبقاوش متابعيني بزاف. كنتمناكم تا هو راه فيكم بفضل الله تعالى وتبارك، الله يسهل عليكم الا ما توقفوا مع هذا المسكين. والله هذه كان الشتاء. لا ان شاء الله نطلع عندك الاكادير لا تكسب الله. دابا الطيارة الخير. وانا غتولي وحده اخرى. مشيو دافعين هذا تما. ان شاء الله. وحده اخرى غتكون واحد الشركة ديال الطيران غديرها ب 4000. ايوا نديرو ولا نمشيو تما تكري طوموبيل. اقسم بالله. شي ضروري بزاف. ايوا سمح لنا بزاف، يلاه السلام عليكم. خليك الله هاك ديك السبت. الله يوصلك انا على خير. غيبقى فيا الحال بزاف الا ما شفتكم والله ربي يخليك. والبارح طيب خسناتهم عيا قالنا سمعتو، قلت له والو راشد غيمشي بحالهم، ما بقيتش نخليهم يمشيو وما يشوفوش. صح وليدي، سمح لنا سمح لنا وليدي، سمح لنا، سمح لنا العائلة ديالنا. الله يبارك فيكم، كنشكركم بزاف. مرة اخرى. قلت انا ديال سمحي لي، انا ديال غتوصلني مسكينه والله. سامح رشيد اخويا. الله يحفظك الوالد. قالت لي انا ديال البارح ولا كنت جلست العيد، قلت لها ولا ما عمري عيدت في بلاصة. والله ما كان خابي مسكين. والله العظيم والدي. امين. الله يعاونك الله يعاونك. وسمحوا لي وصافي. من توصل عيد. ايوا هذاك هو راه شوية ما ننسى. شوف اخوتي بنادم زين، بنادم بزاف غتبكي عليه وباس ما تقدريش باش ما تبكيش. هذاك هو راس الحربة. تيخلي مسكين بلاصتو زوينة. شوف شوية ما ننسى. هذيك والله كارثة. فيها شي فلوس ولا والو؟ بركة باش نوصلوا بارك. الحمد لله ما خصنا. الحمد لله. لا هذيك هنا ياك نهار الشكار. يلاه والله لا مسخينه. الله يسترك على خير. الله يسترك على خير. خديجة خديجة الكلمة خديجة. السلام عليكم. خديجة خرجي ديك الصندالة الله يرضى عليك. تكون تزقت راه بزاف عرض بزاف. الساكوشه في الصدر. يلا تانتي سمحوا لينا والله. لا لا والله العظيم الا بغيتي شي ولا. يلا بسلامة خديجة. يلا بسلامة. ايوا انتم ناديه كبرات بيا مسكينه وداتني، والله الا نقداتني شحال من مركوب. الله يا ودي نخليك انا يديولك فلوس صحاب تاكسيات. ايوا الله يجعلها لك اودي ناديه مباركة مسعوده، يسخرها لك الله. مرحبا لك ان شاء الله. انا ما بغيتهاش ناديه والله ما بغيتهاش. ما بغيتيهاش؟ لا الا غندير الشيفور يقدر عندك شي حاجة اخرى. شي حاجة اخرى، ما الطوموبيل الا غندير الشيفور، اما انا ما نزعمش نصور. كتقول اقسم بالله. راشد عرفتي هذوك الدورات عندكم تما في البلاد شتي قوى منك والله تاع اللوحة. انا كنت كنخاف من الصوف زعما انا وليت كنزعم وحق الله، وحتى لو ما بغيتيش طوموبيل يعطيك الله شي حاجة واحدة اخرى. ايوا ان شاء الله هذا ان شاء الله. انا نخلي لك يديروا لك فلوسك كتسحب طاكسيات. يا والله كبر بك. يوصلك ب 100 درهم، ها اللي يوصلك ب 60 درهم. وييه غير الطاكسي ديال هنا المطار 100 درهم. الطوموبيل كاينه ملي ما كانتش كانت. ايوا دركم الشرع. الله رحموا والديك شكرا. اسمح لي ما كاينش مشكل رشيد. ايوا خويا ابراهيم ها هو تا هو جا معانا. تبارك الله على المتتبعين ديالك. الله يبارك فيك. ان شاء الله يكونوا على خير وبخير. عاونوا رشيد مسكين غادي بحالاته. والله الا عينا شدو قال لك لا. ايوا راه العيد ما كيحلاش غير في دارك، واخا تكون غير بوحدك. بصح كنمشي عند خوالي زعما. ولاني تمشي فين ما مشيتي دارك هي اللي كتدار. دارك. انت مرحبا بك ولكن ويني داكشي واخا دير اللي دير، دارك دارك. كتقول واحد الجدة الله يرحمها كتقول لي غير العشاء ديالي. خليني نمشي العشاء ديالي. بلاصتي ولا وسط خصها تبقى خصها دارها بلاصتي. كلشي كيولي على دارو، نمشي فين مشيت انا كيخصني نولي لدارنا. ولا وسط ديال خصها بغير معاش. ايوا الله يكثر خيرك اودي ناديه، شكرا. عزيز وغالي رشيد، الله يوصلك على خير ان شاء الله يا ربي. امين. من توصل لتيزني تهني علينا ان شاء الله ضروري. وان شاء الله من تبغي تجي جي مرحبا بك. وداك الشيء اللي كاين، يرحم والديك، سمحوا لينا بزاف. دارك ودارك. الله يكثر خيرك. الله يسهل عليك. شكرا لك بزاف. شحال عندك؟ قربنا نوصلوا. وصلتي؟ ما كيبان ليا واقيلا تما. كي جيت؟ ايوا تبارك الله عليك وصافي. صعابي تبدا. والله يسر لك. ايوا كل ساعة كتقلبي على ابراهيم، اللهم امين. توقفي على راسك. كاين بعض المرات ما يكونش. هذه الدنيا بعض المرات خصنا نوقفوا على راسنا. ايوا الله يجعل لك السلامة وصافي. بصح مشكل اللي فهمني. الله يجزيك الخير اودي نادي. الله يرحم لك الوالدين ويخلي لك بنيتك. هاني وديها. ما تنفعنيش نحطوكم نمشيو بلا ما direct. بلا ما ندخلوا ال parking. لا بلاش. شوف رشيد فين طلع بك الطوموبيل. اي هنا فين كيدخلنا عبد الصمد الله يرحم ليه الوالدين، تا هو مسكين ما نساش خيرو، تا هو كيجيبني مرة مرة. ما كرهناش اسيدي نزيدوك حتى الطيارة. ايوا شتي كيقولوا لي واش كيوصلوك، قلت لك يوصلوني وكيتلاقاوني. ملي ما كانش الطوموبيل ما ولا كان كيتلاقاني عبد الصمد. زعما ما كانش بيديه ديك دابا صافي. ولا قلت لك كان كيتلاقاني مسكين. انتم اخوتي وصلنا مطار فايس سايس. ايوا العقبة تجيو عندنا ان شاء الله. غير الا ما بغيتوش نجيو عند خويا رشيد. انت مرحبا ان شاء الله. مرحبا بك. شوف شحال عليك ناديه، اسمحي لينا بزاف. غالي خويا رشيد، الله يرحم لك الوالدين. امين. طريق السلامة ان شاء الله. شكرا لك بزاف ومرحبا بك في اي وقت. امين. والتليفون ان شاء الله بيناتكم توصل. يلا شكرا لك. شوف تبارك الله شحال الناس.